What I like about Mirva, what I don't like about Mirva. Like انه بتحب كثير الحياة. Don't like. ميرفا القاضي ضيفة الحلقة القادمة من like هالحكي like مع ريما كركي. like هالحكي like الليلة 10:30 المساء مباشرة على المستقبل.